على الوداد ولا نهضروا على الوداد على ال quart de finale. الوداد البارح سالوا الميركاتو بسميه لاعب كبير عمر السومه، واحد من اللاعبين شبيوتا ماركاو niveau، واحد من احسن اللاعبين surtout في الدوري السعودي، grand joueur. البارح وحنا كناخذوا الخبر شير عليها من من دار الضوء. من دار الضوء، ضربه غبرة شنو جابت شخر ياك؟ جابت شخر. مع سوريا. مع سوريا، grand joueur، لعب في فراقي كبار، هداف ديال الهداف التاريخي ديال الدوري السعودي، الهداف ديال المنتخب السوري، الهداف ديال اسيا، quand même اسم كبير اللي يقدر يعطي يعاون الوداد في هاد Coupe du Monde. لما لا؟ شفنا الانتدابات ديال الوداد، امين دار concentration. كنظن الان غندخلوا ل 100 متر الاخيره، غيبقى comment gérer les matchs. انت الشوفه ديالك؟ oui، حنا فاش كنهضروا على السيتي، على اليوفي، على العين، كنهضروا على فراقي، surtout السيتي، يمكن العين 50 50، يكونوا معاهم 50 50. كيبقى العين فريق قوي، فريق عنده لاعبين كبار، عنده سميه، فريق كيخلع حتى هو في اسيا، mais كتدخل معاه 50 50. comment gérer الماتشات ديالنا الاولين، surtout السيتي؟ كنظن niveau شوية سيتي لعبه على Coupe du Monde باش ديها. كي الطريقة باش نجيريو جوج ماتشات اللي مهمين جدا عندنا باش الماتش الثاني، حيت الماتش الثاني مهم انك دير فيه نتيجة ولا تكون، حيت هو ما هو مادي وما هو رياضي، les deux، ويقدروا يمشيو معاك بجوج. الكره هذه، شنو التصور ديالك نتايا لهاد Coupe du Monde ديال الوداد البيضاء؟ هو نتكلموا على الصفقه، ندوزو la Coupe du Monde. تكلمتي على عمر السومه. عمر السومه، الفيريرا البرازيلي، شفت كيلعب في première division ولا deuxième division في البرتقال. axial. axial، un très très bon axial، وكيمشي كيطلع يماركي وداك الشيء. الهولندي. Axial. Axial، جوج ديال اللعابه في l'axe مع حركاس. وهادو غيلعبوا معاك على Coupe du Monde؟ لا لا، هادو معاك هادو. اه ديما. لا، دابا الوداد دايرين واحد l'option مزيانه. حقية الشراء. لا، كنسيني معاك contrat ديال 2 ans ولا ديال 3 ans، ولكن في شهر واش نكونفيرميها ولا ما نكونفيرميهاش، بحال كانت une blessure، بحال فهمتي، كانت عندك une blessure ما ما اقتنعتش. ما اقتنعتش بيك هذا، كنقول خويا je résilie، ما دي من عندي حتى شي حاجه. ماشي نسيني معاك عامين مشيت تكون مسالي وداك الشيء وتلصق فيا، mais كانت option option مزيانه. سيف ذو حدين، سيف ذو حدين، انه ملي كتقول لي انايا مثلا غنجيب واحد الاسم وغادي نسني معاه غير هاد الشهير ديال Coupe du Monde وغادي يمشي. لا، ما كاينش غيمشي. غنكمل لك، غادي يمشي ما اقتنعتيش به. اييه. Donc مدخل هاد القضية ديال مزيانه ليا. حطيتيها انت. كاين. ما اقتنعتيش به. ياك؟ انت لاعب، شنو لاعب؟ لاعب la Coupe du Monde des clubs، واحد من احسن يعني ال compétitions اللي Coupe du Monde، Coupe du Monde des clubs. انا نقدر ندير هذه المسالة ديال انك تلعب معايا trois matchs، نديرها مع star، شي واحد اللي غادي نجي بعيني مغمضين نقول هذا غيعطي ال plus. خليني نقول لك الراي ديالي. بحال السومه. ها. السومه. السومه في الطريق، الكلام اللي كنقول انايا تقريبا غادي في الطريق. اللي une star اللي كبيرة يجي ب l'expérience ديالو، يعطيك بالاهداف اللي كيسجل، كيلعب pied droit، pied gauche، le jeu de tête مزيان، الهداف التاريخي كما ذكرتي ديال هذا. واخا هذا الموسم هذا راه طاح مع العروبه. ماركا واحد. ماركا 10. ماركا شي 10. 10 ولا 10 البيوت، ولكن راه جا في الميركاتو الشتوي. في الشتوي. كان هو في العربي القطري، ومن العربي القطري في شهر 12 جا العروبه. العروبة هذا العام نزلوا، هو ماركي 10. 10. 10 في 10 في من الميركاتو الاخر العام، pas mal. حنا راه 30 ماتش ماركي 11 بيت الهداف ديالنا ديال المغرب. هو في 12 الماتش ماركا 10. Donc هنا فين كاين الفرق بين اللعاب واللعاب، مع فريق اللي نزل. مع فريق اللي نزل وفي الدوري السعودي. في الدوري السعودي. مع les stars، niveau كبير. لا، عمر سوما star. هذا مزيان. Donc انا هذا نقدر ندير معاه 3 ماتش لانه غيعطيني. ما كايناش شي حاجة مضمونه، ولكن النسبة ديال النجاح ديالو كاينه. تعاوننا. ولكن ملي غنجيب انا بريزيلي وغنجيب لعاب ديال هولندا اللي كيلعبوا ف l'axe. لا، هولندا مسيني contrat. Contrat. لا، contrat عنده عام قابل للتجديد، ما عندوش. البرازيلي اللي عنده 3 ماتش. Donc انا يعني النظرة ديالي انا المتواضعه، تنقول انا مثلا الا غنمشي la Coupe du Monde راه غادي نجي نبين انا واحد اللعب في la vitrine. غادي يلعبوا contre السيتي اللي ربما كان كيحلم بها حياته كامله، ربما ما قدرش يوصل لها. غادي يلعب مع la يوفي اللي ربما حياته كامله. Donc هذا اللي غادي نجيب انا، كيف انا غادي نعاونو نحطو في la vitrine، كيف حتى هو خصو يكون في ال top niveau ديالو. يعني نجيب انا لعاب اللي مضمون على انه غادي يعطيني ال plus. فهمتي؟ بحال مثلا نشوف الاهلي، الانتدابات اللي داروا، هادو اللعابه اللي بعينهم غادي يعطيو ال plus. زيزو غادي يجي يعطي ال plus. شحال جابوا؟ تريزيغي غادي يجي. جابوهم؟ ما كنقدروش على القيمة الماليه، كنقدروا على القيمة الفنيه. راه 4 5 المليار. ما يمكنش ليا ندوي على القيمة الماليه. القيمة المالية كاين مكتب مسيري كيتحكم في الامر. انا كندوي كتقني، تقنيا. كندوي على القيمة الفنية ديال انه لاعب اللي ملي كنقول زيزو غادي يجي الاهلي غيعطي اضافه، غنقول تريزيغي غادي يجي الاهلي غادي يعطي اضافه. لاعب titulaire في l'équipe nationale. غنقول حمدي فتحي. حمدي اللي كان عنده الاخر رمضان ولا سميتو. علي بن رمضان. علي بن رمضان. كان في الترجي، هذا غادي يجي غادي يعطي له plus. Donc اربعة ديال les éléments هادو. غمض. غمض عينك. غمض. دخلهم العاب. سالينا. هنا ملي كنجي للوداد انا نبغي لانه يجي لعابه اللي يهزوا le niveau ديال الفرقة ديالنا ويديروا prestation مزيانه فرديا، الله يسهل عليهم حتى هما يتسوقوا بطريقة مزيانه. ولكن من ناحية الصورة ديال فريق الوداد اللي كيمثل المملكة ديالنا، نتمنوا على انهم يكونوا في le niveau. ولكن ملي كتجي تقول لي انا على انه غادي نلعب بهم غير 3 ماتش ونشوف واش غادي يقنعوني ولا ما قنعونيش باش نزيد معاهم، هنا كيبقى على انك انت كطاقم تقني وكمكتب مسير ما تيقش في هاد اللعابه. ماشي ما تيقش، دير option. ماشي هي كون ما كانش ثقة ما غنجيبكش، كون كنتي ضعيف ولا mais الكره هذه، حيت بزاف المرات كتجيب السمية وما كتصدقش لسقفك. انا غنجيبك، انا داير غيست معك contrat ديال عامين ولا ديال عام، ولكن ما مشيتي تبليسيتي ليا، درتي ليا ligaments croisés. لا، انت دابا قلتي. واش فهمت؟ داير لك l'option، انا ن confirme. لا، blessure هذيك حاجة طبيعية بوحدها، كندوي على الاقناع. انا دابا تقنعني ولا ما تقنعنيش؟ ماشي تقنعني ولا ما تقنعنيش، انا نعطيك مثال صغير. تفضل. جبت انايا هذا البرازيلي ياك، حنا الهولندي لاعب déjà واحد 20 ماتش في l'Europa League، d'accord؟ لاعب هذا العام شي 50 ماتش، السيد شبعان كره، ها les statistiques ديالو مزيانين ياك؟ ولكن انا جبتو لعب معايا ثلاثة الماتشات، شافتو شي فرقه في الامارات ولا هذا وداتو لك، ما غديش لك. عندي ال contrat confirmé داز. ولكن فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ ملي كتقول لي مثلا لعب 20 ماتش ولا 21 ماتش ولا 25 ماتش الى اخره، ماشي معيار على انه راه مزيان. ايوا ماشي معيار. ماشي معيار، ماشي معيار على انه ما مزيانش. يعني لا، لاعب ماتشات، les statistiques ديالو مزيانين. جبتي دابا انت اييه عنده ماتشات. اييه عنده ماتشات في رجليه ولاعب في haut niveau. اييه ولكن كان في Europa League. ولكن واش معايا انا واش غادي يكون مزيان ولا ما غاديش يكون مزيان، هذيك حاجة اخرى. الا بقينا بحال هكا، واش غيكون مزيان؟ حتى واحد ما نجيبو. راه يقدر تريزيكي في الزمالك كان ولا star، وفي الاهلي ما تدورش معاه. في المنتخب المصري. ما تقدر ما تدورش معاه في الاهلي. علاش؟ الكره هذه. لا، تدور معاه. لا، راه بزاف ديال اللعابه. هو بزاف ديال اللعابه. هو مصري كيلعب، عارف الثقافة المصريه، وانت ربحتي الوقت. بالعكس، راه ماشي هولندي ما عارفش الثقافة المغربيه، ما عمرو دخل كازا وما عارفش الثقافه. كاين l'intégration. كاينه حتى ثقافة عادي، كيفاش تعايش مع le groupe. راه عندك الوقت غيدوي، راه وقت قصير عادي، راه اليوم الاربعاء. كاين مرابط كيدير هذا le rôle. حنا شوف، حنا نقدروا ندوزوا مرور الكرام ونقولوا الهولندي والبرازيلي، ولكن باش نغنيو النقاش وباش على اننا نتمناو. نتمناو على انه يكون مزيان. دابا le choix. اننا نناقشوا. اييه، le choix كان عنده غير جوج. هو اش كان عنده؟ كان عنده حركاس و بوطويل. بوطويل. حيد الديراني. حيد الديراني وحيد هذاك جديدي، حيدهم، دخل concentration بجوج. جاب الهولندي نهار الاخر، جابو دخل لعب معاه، كان يلعبوا ربع ساعه، عجبو خلاه لعب به mi-temps، اقتنع به، عرفو مزيان. جابوا البرازيلي، البرازيلي كيلعب، لاعب العام ديالو، مدوز واحد 30 ولا 35 ماتش كيلعب. فاش كتشوف فيديوهات كيبان لك السيد كيلعب، كيخرج، كيمشي marquer، كيضرب. والله ما نتيق بالفيديوهات. يا شوف. فيديو ماشي مدرحين. والله فيديوهات. والله ما نتيق. عرفتي علاش عادي؟ ولا ما يتانتيغراش ما عرفناش. عرفتي علاش عادي؟ راه المدربين راه يكونوا كيسمعوا، راه عارفين هذه المساله. راه لعابه عادي غادي يمشي يشد لك مثلا واحد 60 ماتش، ياخذ لك اللقطات المزيانه، يبقى يقطع من هنا ويقطع من هنا ويقطع من هنا، يعطيك حتى واحد السيدي في واحد 45 دقيقه. تقول هذا هو. داير les actions كلهم فيهم هو الواعر، offensivement، défensivement، ولكن عطيني الماتش كامل كيفاش كيتحرك défensivement. ما نظنش بان امين، حنا كان انا كنهضر معاك على شنو شفنا، mais امين ما يكونش شاف الفيديو اللي شفنا حنا ديال اليوتيوب، غيكون شاف ماتشات ديالو، شاف. في ماتشات مع كبار، مع بورتو، مع غيشوف les matchs références، غتلعب مع des défenseurs ولا des attaquants كبار. هذاك الشيء باش الا كان غيسيني ليه حتى هو بحالنا بحالو شي فيديو، كاين مشكل. خصها تكون متابعه. إيه، c'est normal. بحال دابا كنشوفوا عزيز كي تفرجنا فيه، شفناه ماركا بيوتا، يلاه ماركا مع المنتخب ديالو، titulaire في المنتخب مع كيبان لك intégré. كيبان لك كاين. كتحس. هي كتحس بانه قريب كاين مرابط. انا اللي بغيتك تفهمني هو انا ما ضد حتى شي واحد. اي. غير كنقول لك انا مثلا الا غنمشي انا مثلا la Coupe du monde وغنمشي كوداد، وداد اللي غادا تمثل المملكة المغربيه، راه هذاك اللاعب محتاج لك اكثر. واش دابا الوداد محتاجه للبرازيلي ومحتاجة للهولندي ولا شكون اللي محتاج للاخر؟ لا، هما اللي محتاجين الوداد يجي يديروا سميه. غادي فيترين. الفيترين اصاحبي، غيلعبوا contre مانشستر، غيلعبوا contre هالاند، غيلعب contre مرموش، غيلعب contre بغيتي دابا؟ شنو ما كتفكر فينا؟ دي بروين مشى سالا، لا. وعلاش كتفكر فينا؟ واش شتي السيتي شنو جابوا؟ اييه، ولكن كتبقى عاوتاني كتبقى تساؤل اخر، واش غادي يلعبوا ب l'équipe première ديالهم ولا ما يلعبوش؟ راه المرحلة راه قال لك هو. لا، ما نظنش، انا ما نظنش. Coupe du monde غيمشي باش يلعب عليها؟ واش هو شوف، راه غيمشي غيدي مع l'effectif كامل. واش غادي يبدا لك ب l'équipe type ولا غادي؟ واخا ما بداش ب l'équipe type، بدا بالاخرين. هي كتبقى مانشستر سيتي، اسلوب ديال غوارديولا. بحال هذاك اللي تحت مع اللي فوق. donc هاد اللعابه اللي غتجيب عادي محتاجين لك انك تحطهم في la vitrine باش تسوقهم، باش حتى هما يديروا الاسم او ما عندهم الاسم ديالهم، ولكن ربما مع الفرق ديالهم ما يحلموش على انهم يلعبوا la Coupe du monde des clubs. هي الفرصة ديالهم. كيف انا دابا بين انا عطيتك هاد الفرصه، خصك تجاوبني على انك تكون مزيان. هذا هو المبتغى ديالي انا. كلهم هادو اللي جاو يبينوا لنا هادشي اللي كنتمناو. quand même كنشوفوا اللعابه اللي جاو، كاين توازن، جوج ديال les défenseurs، جوج ديال les milieux terrain plus ou moins، وجوج ديال les attaquants. انا باقي خصني milieu terrain défensif. باقي انا milieu terrain défensif بالنسبة لي انا دابا بالنسبة لي انا غير مقنع ال milieu terrain défensif ديال الوداد، خصوصا انت غتلعب ب l'axe جديد او لا غتخلي l'axe ديالك، حنا ما عرفناش واش غادي يحيد واحد فيهم ويلعب واحد فيهم، واش غيلعبهم بجوج، ما عرفتش شنو واقع. هما عندهم match amical غدا، وقلت لك ديك الخطرة قلت لي راه سالاو les matchs amicaux، قلت لا مستحيل. داروا مع الفرقة ديال كندا. donc من الماتش ديال غدا غادي يبان لك واش غادي يبدا ب la formation اللي غادي يبدا بها مانشستر سيتي ولا خصو يكون، لان اخر ماتش. لانه ان شاء الله برازيلي راه اليوم عاد غيوصل. انا ملي عندي مثلا défense اللي ما فيهاش واحد الاقناع كبير و défense اللي فيها عناصر جديده، milieu terrain défensif هذوك الجوج خصو يكونوا عندي مزيانين. كنظن خصو يكون عندي شطابات. شكون اللي غيكون تما؟ غيكون مبارك ومالصا، هادو هما les deux joueurs. غير مقنعين بالنسبه لي انا، باش نهضر معك صادق كيف العاده، غير مقنعين. وقلتها لك هذيك الخطره، قلت لك عادل، les recrutements اللي خصهم يكونوا، انا au lieu ديال نجيب مثلا واحد في l'attaque، عززت la défense، milieu terrain défensif، لانني انا غنقبل اللعب بغيتي ولا كرهتي. انت مع الماتشات كاملين غتقبل اللعب، حتى لو ما قبلتيش اللعب غادي تكون اغلبيه. اللي زوينة هي غتقبل اللعب، حيت كلشي غيرجع يدير bloc bas ويديفوندي. ايوا، غتقبل اللعب، خصك milieu terrain défensif يكون حار، يكون milieu terrain مزيان، شطابه عادي، يكون لك milieu terrain كطيح ال deuxième ballon كياخذوها. مبارك، نتسناو يدير شي. نتمناو خير، ولكن كنظره اوليه وكقراءه، لان حنا متتبعين. les deux milieux défensifs راه ما مقنعينش في البطوله. مبارك ما مقنعينش في البطوله. ومالصا. ما مقنعين. مالصا شحال لعب؟ ما لعبش بزاف، mais الحمد لله. انت لعبتي contre السيفيا وخرجتي. يلا عندك مبارك. يلا مبارك. ما كيلعبش. لا، ما كيلعبش. ملي غنقول انا la blessure. ملي غنقول مالصا غنقول joueur confirmé ما كيلعبش. وعاد زيد نعطيك المثال اخر، contre اشبيلية شحال لعب مالصا؟ لعب نص ساعه. 45 دقيقه طلع بحالو. ملي طلع هبط ال vestiaire ما عاودش طلع. باش يشوف واحد اخر. بورتو ما شفناهش كاع واقع. ما لعبش. ما عرفتش، ما عقلتش. donc فين هو ال milieu terrain؟ هما هادو. ما عندكش. donc كاين الزمراوي. على انه ممكن على انه يكون كما قلتي الزمراوي مع مبارك، ويشوف شكون غيكون وسط منه، لانه ما نظنش واش غيلعب بواحد، يقدر يلعب بجوج. لكل حديث باقي من هنا للاربعه. ولكن كيفاش شفنا الوداد في هذا الموسم هذا في ال championnat في matchs amicaux، بالنسبة لي انا كان الخصاص في la défense، ولكن الخصاص الاكبر بالنسبة لي كيف milieu terrain défensif. Mais offensif و l'attaque كاين. خرج لك مثلا المبارك deux cartons jaunes وطلع، اش تدخل؟ وتدخل. دخل واحد من les défenseurs تما. تما. ما عندك. donc انا كيبان لي يقدر يدير. راه قال لك دو مع سفيان المرابط، donc راه كانوا انت ما امي بن هاشم راه قال لك دويش مع سفيان المرابط، حتى هما. في التحليلات يقدر يكون تمايا plus ou moins هو بوطويل، انه فايت لعب تمايا في milieu défensif. كيعرف شويه. فهاد le niveau هذا مع التقل اللي عند بوطويل ومع milieu défensif ماشي mais bon، شوف حنايا حنا امين هو اللي خصو يلقى الحلول. حنا كنناقشوا. ولكن كيف قلتي انت كنناقشوا. حنا الا قلتي كيف قلتي انت les quatre défenseurs، الحمد لله عنده le choix، عنده دابا هذوك الجوج مع الجوج اللي عنده le choix. ما كانش عنده في الاصل، كان عنده والو، كان عنده جوج، دار préparation بجوج. دابا جابوا ليه جوج ديال اللاعبين اللي يقدر هو بالشوفه ديالو في les entraînements غيعرف شكون اللي غادي يسلك معاه. ولا ما يلعبهم بجوج في دقه واحده، برانيين يجوا يدخلوا direct بجوج. صعيب. انا كيبان لي يقدر يخلي حركاس وواحد فيهم. ممكن. يقدر يدير حركاس وواحد. حركاس وواحد. حيت كيبان لي لان بوطويل غيديه doublure ديال l'arrière gauche على ما اعتقد انا، يخليه تمايا ف l'axe au cas où ويديه doublure. ولكن ملي كيكون عندك défense يلعب 3-5-2 يقلب باش يسد ال milieu. تعرف. حيت ممكن كلشي ممكن. ولكن جيت la Coupe du Monde وتلعب بها 3-5-2، ما عمرك لعبتي بها، ما عمرك. اش غتلعب مع السيتي؟ اييه، وهو كتبقى المدرب هو اللي تعمر défense وتعمر. اي، كيبقى عنده الاختيار المناسب للتركيبه البشرية والطريقة والاسلوب باش غادي يلعب. ولكن حنا كنواقيس قلنا حنايا النظرة ديالنا، ملي كيكون عندك défense اللي فيها le doute وفيها الشك، كيخصك milieu terrain يكون مزيان اللي كيقوم بالتغطيه عليهم وكيحميهم في الكرات، سواء اللي كتنزل ديال deuxième ballon او لا حتى ملي كيكون قريب لهم. مثلا ملي كيطيح مثلا شي milieu terrain كيطيح في ال côté défensif ديالنا حنايا. ولهذا كنت كنتمنى، وقلتها لك في الحلقات السابقه، لانه تكون des recrutements un milieu terrain défensif اللي يعطي نوعا ما l'équilibre للفريق الوداد، لانه حنا غادي نقبلوا اللعب بزاف. غتلعب مع des adversaires غياخذوا لك الكره، يعني ال possession de balle la plupart ديال du temps ديال الماتش غادا تكون عند السيتي وغادا تكون عند اليوفي، درجه اقل ممكن العين على انك تاخذ شوية وهما شويه. ولكن ملي كيكون ال possession de balle عند les adversaires فكيخص يكون عندك الثوابت واقفين على الصح. نتمناو خير. mais bon، كنظن البرازيلي والهولندي، السوما، مرابط، عزيز كي والهنوري، ستة ديال اللاعبين اللي جاو في هذا الميركاتو، هاد ال10 ايام هذه اللي تحل فيها الميركاتو. نتمناو الخير ان شاء الله، نشوفوا الوداد السيتي plus ou moins. اليوفي، فاش كتشوف اليوفي يمكن المستوى ديالها نزل surtout هذا العام، كيفاش كتشوف السميات اللي عندهم تعرفهم فوقاش يفيقوا. تشوف كونسيساو هذاك النهار دخل شنو دار. وكولو مواني. mais bon، نتمناو الخير ان شاء الله، نتمناو الخير، mais الاساس.